السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنجاوب عن سؤال مهم جدا جالنا من حبايبنا على القناة او من متابعينا حبايبنا على القناة، وهو هل ينفع وانا حامل انزل البحر؟ عايزة كده اسبح في البحر واعيش الصيف. هل ينفع ان انا اكون زي اي شخص عادي استمتع بالمصيف؟ هنجاوب ان شاء الله على السؤال ده باذن الله. بس في البدايه لو مش مشتركين في القناه نشترك في القناه، نفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل جديد وحصري من القناه، والقناه تكبر بيكم وليكم ان شاء الله. يلا تعالي نبدا الفيديو مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. الحامل زي ما احنا بنقول دايما في كل فيديوهاتنا، الحامل مش مريضه. الحامل مجرد ان هي حامل يا جماعه عادي تستمتع بالمصيف، تاكل وتشرب وتعيش حياتها عادي. مش معنى ان هي حامل ان هي تلتزم السرير او الفراش باستمرار. لا، عيشي حياتك ولكن بحذر شوية. ازاي اكون حذرة في المصيف؟ اول حاجة او في نزول البحر، اول حاجة هتنزلي البحر عادي، ولكن طبعا هتتجنبي الامواج، لان الامواج ممكن تعرضك للولادة المبكرة وممكن تسبب لك لو في بدايات الحمل الاجهاض. فانزلي البحر بس بلاش امواج، يعني خليكي في البدايات، خليكي في اول البحر، بلاش تغوصي بقى وتعملي فيها سمكة قرش. طيب تاني حاجة، لو عندك أي مشاكل طبعا في الصحية عليكي طبعا هتتجنبي خالص البحر. هي المشاكل دي ايه؟ لو عندك حساسية، أي نوع من أنواع الحساسية، عندك مشاكل صدرية، كحة، سعال، أي كلام من ده كله، هتبدأي برضو تتجنبي البحر. كمان لو عندك افرازات مرضية، عندك مشاكل صحية، عندك انيميا، عندك غثيان صباحي بقى، وعندك مشاكل اللي هي الغثيان والقيء والكلام ده كله، برضو هتبدأي تتجنبي البحر. لو عندك كمان نزيف او عندك سوابق اجهاض سابقة قبل كده، او اصبتي بالاجهاض قبل كده، فبرضو عليكي توخي الحذر شوية. لو عندك اي مشاكل في حملك وطبيبك طالب منك الراحة، فهتستقر لحين تستقر حالتك، عليكي برضو ان انت تلتزمي بتعليمات طبيبك لحين تستقر الحالة بتاعتك. تتجنبي طبعا نزول البحر. طيب انا ما عنديش اي حاجه من الحاجات اللي احنا اتكلمنا عنها دي وزي الفل وصحتي تمام، انزل البحر، بس هتجنب ايه؟ زي ما قلنا الامواج، هتجنب كمان ان انا اقف في الشمس فترات طويله، لان طبعا حراره الشمس هتاذيني او هتضرني او هتضر كمان جنيني، لان الحراره بتاثر عليكي وعلى جنينك. فما يعني حاولي ان انت مش لفترات طويله تكوني قاعده في الشمس. هتشربي كميات سوائل كتير جدا، اشربي ميه كتير، عصاير كتير، لان ده برضو هيحميكي من حرارة الجو، حرارة الشمس. كمان لو المية مش نظيفة او ما انتيش متأكدة من نظافة المياه، فعليك ان انت تتجنبيها. لكن لو المية نظيفة تمام وواثقه ان مش هيتنقلك اي عدوى او اي بكتيريا او كلام من ده، فانزلي الميه عادي مفيش اي مشكله. خلصت معاكي الفيديو، اكدتلك على معلومه مهمه جدا، ان طبعا نزول البحر امن ليكي وانتي حامل مفيش اي مشكله، ولكن اذا اتاكدتي من نظافته وبعدتي عن الامواج، وكمان التزمتي بالتعليمات اللي احنا اتكلمنا عنها في الفيديو. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، اترككم في رعايه الله وامنه وحفظكم الله. وهستنى منكم الكومنتات في الاسفل. طبعا لو عندكم اي استفسارات تانية هتواصل معاكم وهجاوب عليها، وكمان هنتظر منكم كده الاشتراكات والكومنتات المحفزة. مع السلامة وباي باي.